هيا هيا كي نستمتع بحروف اللغة العربية. ألف أسد ذو أنياب، باء بيت ذو أبواب، تاء تمر لذ وطاب، ثاء ثعلب هو مكار، جيم جمل سار وسار، حاء حلوى بالدينار، خاء خف في رجلينا، دال دلو بين يدينا، ذال ذئب كر علينا، راء رف في مكتبتي، زاي زيت للأطعمة، سين سقف فوق جدار، شين شجرة ذات ثمار، صاد صقر ذو منقار، ضاد ضوء فوق منار. هيا هيا كي نستمتع بحروف اللغة العربية. طاء طفل مثل القمر، ضاء ظبي حسن النظر، عين عنب فوق الشجر، غين غرفة للأطفال، فاء فرس للأبطال، قاف قمر هل هلال، كاف كنز للإنفاق، لام لوز في الأطباق، ميم موز طاب مذاق، نون النخل ذات ثمار، هاء هرة ذات صغار، واو ورد ذو ألوان، يا يقطين في البستان، يا يقطين في البستان.